اذا عندك قطرة غيره براسك تشوف الفيديو للنهاية، كارثة ما صايرة. هاي البنية ما تريد زوجها وصاير طلاق بينهم، بس طلاق باللسان مو بمحكمه ورسمي. خليكم ويا الفيديو وشوفوا شنو سوى زوجها. بس بالبداية اضغط على الزائد تلقونه جوا صورتي وسوي القلب احمر حتى يوصل لاكثر عدد ممكن ويوصل للجهات المختصة. صار شنو هو الموضوع؟ تهجم على بيتنا طليقي السابق، اجى قال انه اني اكتالك، تمام؟ تعاركنا، شاجرنا، ضرب روحه، فهو طلع اجى ضربني، انا وقعت. احنا من طلعنا انا واهلي طب حرق البيت وطلع اختفى، بعد ما ندله وين. شلون حرقه؟ منين اجى؟ كم واحد هم كانوا؟ هم كانوا اثنين، واحد اختفى وهو بقى، تمام؟ هو حرق البيت من ورا، ما اعرف بشنو حارقه، قبل البيت كله احترق. وانا طالب اي احد يجي يساعدنا، يوقف ويانا، احنا حتى راتب ما عندنا، بيتنا كله راح. انا طالب اي مسؤول، شرطة كركوك، مسؤول كركوك يجي يساعدنا، احنا ما بقى كل شيء عندنا. فاللي نتمناه من الجهات المختصة تردع هيج حالات وتوقفهم عند حدهم. فسووا share للفيديو و like للفيديو حتى يصعد ويوصل، واترك التعليقات الكم.